يا امي لبنيني وميلك المعجزة، هلا يا امي لبنيني وميلك المعجزة، اشقد كريمة وعندك من المكرمات معباس. جوابك مو قبول، انت من امامين معباس. الفهم بام البنين يظن حاجتك والله او معباس. وين صوتك؟ هذا اسمع معباس. ايه مولا انشيع وتجرني العاطفة، هلا مولا انشيع وتجرني العاطفة، لكن ام عباس مبدأها الوفا، لكن ام عباس مبدأها الوفا، اللي يحضر بهاي المجالس تعرفه، اللي يحضر بهاي المجالس تعرفه، وتحضر بوقت تحضر النايبات ام عباس. خدمتك خدمتك ام عباس، خذ ايدك سمعني صوتك ام عباس. ايه هلا مولا انا شيع وتجرني العاطفة، لكن ام عباس مبدأها الوفا، اللي يحضر بهاي المجالس تعرف الك الك، اللي يحضر بهاي المجالس بعد هذا الك، اللي يحضر بهاي المجالس وبعد شو سوي؟ وتحضر بوقت تحضر النايبات ام عباس. ام عباس بس انخا، ام عباس بس انخا، توافي كل من وافى مولاها الذبيح، توافي كل من وافى مولاها الذبيح، اللي يلطم ودمعه على مصابه يصيح، يلطم ودمعه على مصابه يسيح، تحضر الكل من قضى عمره يصيح، هل تحضر الكل من قضى عمره يصيح، ولي عن مذبوح بسيوف الطغاة ام عباس. من عنده حاجة يجاوب عباس. ام عباس هو لي عن مذبوح سلطان الاسلام، الشاعر علي العامري. هو لي عن مذبوح سلطان الاسلام، ضحت ام عباس الى باربع زلام، الموت هم ما حسبت بنت الاكرام، حسبت ابن الزكي يا بلا حمات ام عباس. ام عباس ويا ام عباس، ختام المجلس قضاء الحوائج ان شاء الله. ام عباس. شفاء المرضى بحق ام البنين. هي كانت الحدر تيجي لا تقول اسمي فاطمة فاطمة بس البتول تحسي بحسين وحسن بيهم تجول ذكرياتهم هم وصعبة الذكريات ام عباس ام عباس بس تحسي بالقلب الأئمة ما نسوى لحظة أمهم وعلى اسمها تعودوا شهالمعزة ومن ولدها استشهدوا شهالمعزة ومن ولدها استشهدوا ما بيجت بس للصبط خير الهدى ام عباس ام عباس كون انا وياك والطم ام عباس يم الامامين خدمته. هل تحسي بالقلب الأئمة ما نسوا لحظة أمهم وعلى اسمها تعودوا شهالمعزة ومن ولدها استشهدوا شهالمعزة ومن ولدها استشهدوا ما بيجت بس للصبيط خير الهدى ام عباس الله ام عباس بس اثيرت حتى باسمها شهالوفاء اثيرت هلا اثيرت حتى باسمها شهالوفاء تدري كلمة فاطمة تبكي السماء هذا موقف وخارب طاف كربة الله هذا موقف وخارب طاف شنو هو؟ اي قدمت لحسين زينتها الحياة ام عباس ام عباس ام عباس خذته هي هلا اثيرت حتى باسمها شهالوفاء تدري كلمة فاطمة تبكي السماء هذا موقف وخارب طف كربلاء قدمت لحسين زينتها الحياة ام عباس ام عباس لا وانتم لك شي اعز مني لولا كان ضحت بي لاجل خير العباد حقنا من نلبس عليها السواد حقنا من نلبس عليها السواد وحقنا لو نذكرها بفروض الصلاة.